بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا عطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا أمان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعال يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد يا الله، يا بكر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق الوعد يا الله، يا علي يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا علام يا الله، يا حفيظ يا الله، يا حافظ يا الله، يا طالب يا الله، يا مطلوب يا الله، يا حبيب يا الله، يا محبوب يا الله، يا طيب يا الله، يا كفيل يا الله، يا غني يا الله، يا مغني يا الله، يا نور الأنوار يا الله، يا ودود يا الله، يا منجي يا الله، يا محسن يا الله، يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تحتي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله، يا الله، يا الله،
وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا سبحان يا الله يا أمان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعال يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا بكر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق الوعد يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله يا قادر يا الله يا ساتر يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا علام يا الله يا حفيظ يا الله يا حافظ يا الله يا طالب يا الله يا مطلوب يا الله يا حبيب يا الله يا محبوب يا الله يا طيب يا الله يا كفيل يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا نور الأنوار يا الله يا ودود يا الله يا منجي يا الله يا
يا محسن يا الله يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تحتي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله يا الله يا الله وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا سبحان يا الله يا أمان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعال يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا بكر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق الوعد يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله يا قادر يا الله يا ساتر يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا علام يا الله يا حفيظ يا الله يا حافظ يا الله يا طالب يا الله يا مطلوب يا الله يا حبيب يا الله
يا محبوب يا الله يا طيب يا الله يا كفيل يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا نور الأنوار يا الله يا ودود يا الله يا منجي يا الله يا محسن يا الله يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تحتي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله يا الله يا الله وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا سبحان يا الله يا أمان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعال يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا بكر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق الوعد يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله يا قادر يا الله يا ساتر يا الله يا قهار يا الله
يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا علام يا الله يا حفيظ يا الله يا حافظ يا الله يا طالب يا الله يا مطلوب يا الله يا حبيب يا الله يا محبوب يا الله يا طيب يا الله يا كفيل يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا نور الأنوار يا الله يا ودود يا الله يا منجي يا الله يا محسن يا الله يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تحتي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله يا الله يا الله وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا سبحان يا الله يا أمان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعال يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا بكر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق الوعد يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله
يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله يا قادر يا الله يا ساتر يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا علام يا الله يا حفيظ يا الله يا حافظ يا الله يا طالب يا الله يا مطلوب يا الله يا حبيب يا الله يا محبوب يا الله يا طيب يا الله يا كفيل يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا نور الأنوار يا الله يا ودود يا الله يا منجي يا الله يا محسن يا الله يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تحتي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله يا الله يا الله وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا سبحان يا الله يا أمان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعال يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله
يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا ذكر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق الوعد يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله يا قادر يا الله يا ساتر يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا علام يا الله يا حفيظ يا الله يا حافظ يا الله يا طالب يا الله يا مطلوب يا الله يا حبيب يا الله يا محبوب يا الله يا طيب يا الله يا كفيل يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا نور الأنوار يا الله يا ودود يا الله يا منجي يا الله يا محسن يا الله يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تحتي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله يا الله يا الله وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله
يا سبحان يا الله يا أمان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعال يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا بكر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق الوعد يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله يا قادر يا الله يا ساتر يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا علام يا الله يا حفيظ يا الله يا حافظ يا الله يا طالب يا الله يا مطلوب يا الله يا حبيب يا الله يا محبوب يا الله يا طيب يا الله يا كفيل يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا نور الأنوار يا الله يا ودود يا الله يا منجي يا الله يا محسن يا الله يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تحتي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله يا الله يا الله وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.